اي الدرقات. هاد القصة ديال هاد البنت تبقى في القلب وتقتل بالغديد. والله فهموا تسطاو. هاد البنت قالت لي خوتي، قلت لها نعم، قالت لك انا كنت في المغرب مطلقه. ايوا شنو فينا نقول المشكل؟ ها ملي طلقت قلت غادي نمشي لاسبانيا، ما نبقى ندير في المغرب، ما بقى ما يدار، وزعما كاين ما يدار في اسبانيا. المهم قالت لك بقيت نقلب نقلب للدرجات، حيت المهم عندنا حنا في اسبانيا ماشي في المغرب. داكشي علاش انا كنسربي باش نوصلكم اسبانيا ديما معايا. زربوا زربوا خويا. المهم قالت لك انا نقول والو بغيت نمشي، بقيت نطلع في الدركات، عاد الدركات اللي عايشين برا. عافاك اخوتي بغيت نمشي، مني منكم تا وراوني الدركات اللي كيخدموا في الفلاحة، حتى حكاتي الدركات اللي كيخدموا في الفلاحة وحده وحده. الله يرحم عزكم على كاع ديال الصبر اليوم صحاباتي بزاف وكلشي الاول هو اللي كيعيطوا لكاع. المهم قالت لك بقيت تلقيتهم هما يوصلوني، قالت لك وراوني كي ندير، وبقيت تا مشيت خدمت ليل ونهار والله وانا نحرق. حرقت العام الاول الثاني الثالث بستة وستين كشيفه بالصوت ديك شهادة السكنة كاع اسبان كاع، واش خدمت وباش درت الاوراق، وكنت كارقه خمسة البنات في بيت واحد. ما نعاودش لكم ولكن ماشي موضوعنا هذا. قالت لك بستة وستين كشيفه باش قديت اموري، عاد قديت اموري وتنفست وهبطت المغرب وشريت واحد l'appartement عطيت فيها 6 المليون وكنعطي فيها 30 الف ريال في الشهر، والله العظيم سكن اقتصادي. وقالت لكم المهم وجدت راسي وأنا وليت نقول لهم انا في اسبانيا. ايوا المهم بديت قادت لك الدنيا، لقيت راسي خاصني شي حاجة. قولوا لي قد شنو خاصة؟ هذا السكنة وفي اسبانيا وقادت الاوراق وعيشه بخير وخدامه كلشي زوين، خاصة العصا. بغيت راجل. دركات ويلي وحدك. قالت لك جالسة كنقول بغيت راجل، اويلي مال فلانه تزوجت، مال هادي تزوجت. قالت لك حيت قلت ما يدار، كما ملي كانوا عندي باش نقلب على الوراق كنت ملهيه كاع مع الوراق، ما باغا راجل. المهم وليت نقلب ندهصص ندهصص، كاين علي كيقول لي كاع خوتي شحال في الساعة، نقول لي شوف انا باغا الحلال. قالت لك تفروحت. وقالت لك بقيت ندهصص واحد النهار واحد خينا هو يقول لك خوتي يلاه نجلس واحد السويعه. لا لا راه ما نجلسش معاك سويعه، لا عيب، عرفتي اش غادي نجوج ونكمل لك انا من عندي وخدامه وعندي الدار. قالت لك سيدي هو يقول لك عندك الدار، قلت ليه؟ قالت لك هو يقول لك هاي دجاجه بنا موسيتا. ما وقفت على الخربه. قالت لك عندي. ايوا قالت لك ها جلس، وقلت الله الله. قالت لك ونط نجوج وبوريقات وبوريقاتي وزوينه ونديرو الدراري والهراري. ايوا الا قالت لك لا تقول السكيت خسر شي رجال، ايوا تقول واخا عا فروج دير عا طاطا كل الزيتون. وقال قالت لك السكيت قال لك ويلي اكمل انا راه يكون عندي من بعد من بعد. قالت لك عقني ديك من بعد من بعد. ايوا قالت لك اش درت انا، لبست واحد القفيطان ابيض ونقشت وبقيت كنقول الدركات هاك انا تجوجت انا تجوجت. ناري على المدلولات عندنا في البلاد، ماشي بزاف غا شوية، ما كنعممش باش ما تخرجوش لي قبل les commentaires. ها المدلولات اللي تكتب خايب. المهم ايوا قالت لك وانا صافي المهم فرحت. قالت لك جاب لي بويليزه ديالو، والله العظيم بويليزه. قالت لك جيت نحلها لقيت فيها جوج كراسن، بغيت نقول لكم جوج سوتكامات ولكن تيستاهل جوج سوتكامات، جوج كراسن جوج سريولات وداكشي مدير. ايوا قالت لك عاد صبنتهم ونقيت ليه الباليزه وصلحت الحوايج وحطيتهم في الماركة وتا انا مجوجه انا مجوجه. ايوا فرحي وسعدي على الدركات المدلولات. ايوا قالت لك انا اللي نطقب وانا اللي نتقدى نخرج من خدمتي او نعيط لها نقول لي حبي جيب معاك واحد شوية دي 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 دي, دي تيقول كاع تيجيبي من بعد من بعد. عرفتي اش غديري؟ اصبري على كاع الوقت مزير وعليك شي كريدي وصيفط للمغرب وتيتي وهادي وهي شحال ديال الدركات عايشين هاد القصة هوك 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 شي الاولى وكاع وما كنعممش حيت كيتصلوا بيا وتنقول لهم ويلي المدلولات راه انت اللي كتجري على الراجل يا والله وتما والله هو ربي خالق ليه واحد الطبيعة هكا ربي خلقنا بواحد الغريزة. حنا الغريزات انوثنا هما الرجولة، فانت كي كتحيدي ليه ديك الغريزة اللي عطاها ليه سيدي ربي ملي كتبقاي هاك بالك واخا هو يكون باغي حيت هو حمار حيت مو كتصرف على باه وتبقاي تعطي صافي. هو كيبغي نهار يبغي يبين رجولته كيمشي عند وحده ديال الزنقة كيعطيها الفلوس كتقول لي grazie شكرا حبي حبي. عرفتي كيخرج سيد الرجال تيجي عندك تيرجع من عبد والله. واللي فيهم هاد القضية انا ما نعرفش على المدلولات وانتم الرجال لا واخا واحد شوية ما تنعممش حتى هما يا تيكونوا امو كتصرف على باه هو شد الطبيعة تا هو ولا يقول المراة المساعدة لا خويا تتكلف بالدار وتقدى والتالي تخدم رجولتك هيك فلوسها. مرة تكسي بهم الدراري، مرة تكسي بهم راسها، مرة تشري ثلاجه الا كانت خاسرة، مرة تبدل لك صالون، خليها هي وكانتها. اما انت خدم لك الرجولة اي. ماشي تبقى لا كتخلص لك بولايطه ولا بولايطه. الدراري اللي في المغرب والدراري قالت قال الورقة كنطول المخ ياخذوا خلصوا. هاي المغاربه، انا عاود لكم عند الدراري اللي هنا ماشي كلشي، ما كنعممش، تينوضوا يخلصوا مع الرجال. هاو تيجيك المغرب وتقول لك انا جاوك راجلي مهلا فيك، ها والله حتى الطوموبيل اللي راكبين النص ديالها والنص ديالو. والله العظيم حنا ربي معززنا والله، وثقافتنا. شوفوا باش تعرفوا، مصر كيقسموا، توانسة يقسموا كلشي، المراة والراجل، الا المغرب الثقافة ديالنا تتقول لك المراة يجي يخطب وانت جلسي وقولي بغيت، هو يتصيفط لك وهاد الدهاز وها البقره. ما بقيناش كنشوفوا كاع البقرة الدور ها او الثور وداك الشيء، ما بقيناش. هبطوا للصحراء راه الجمال كيمشيو عند العقالات، حكاية الصحراويات، ها ال bonjour ديالكم. والله تنموت على الصحراويات وعارفه العادات ديالهم وتقاليدهم. ها حنا العقالات تجي تخدمي في اوروبا وديري الفلوس وتصرفي لك على خنز البيكيني كريسين. ما تنعممش غير شويه. المهم نرجعوا للقصه، انا حيت انا كتجبدوا لي قال المدلولات، ها خلوني نتعاير والله، خلوني نقول ناخذ راحتي. المهم خلونا نرجعوا للقصه. السيدة قالت لك جبتو للدار، كلا وشرب، وليت وحمليه، بغيت الرفيس، طيتي طيابه طيابه حبيتي كاع. اليوم بغيت لك كسكسو، كتر لك القرعة وجيب لي معاك شوية هادي السمنه. من بعد يا الدراري كتمشي تقدا ودير وطيب ليه وتوكلو وتشربو. يا قالت لك ملي تعرفني بالعدوزه، ها عدوزتك عدوزتي، اه كي دايره؟ اه لاباس، اه يا خويتي عم زينك، ها تا يا خويا، ها تا بقيتي تا خديتي الزين كاع راعينا في البواز. احتراماتي لكم، سمحوا لي وما كنعممش. ها قالت لك بديت نصيفط في البواز، او كنعمر عدوزتي، باغا نصاحب انا وكاع وندير بلاصتي ونصيفط لا كوامرك ولا يحشم ولا نعمر ونقول ليه صافي، يقول كاع مزيان، ها يصيفط ما يصرف ما يدير، ونزيد نكمل ليه مع العدوزه. ايوا انا نقول ليه خويا العام الجاي نمشيو انا وكاك وغادي نمشيو لدارنا وغادي نديرو واحد الصداقة، ها او نلبس قفايطين ونديرو شوية داها وداها، اللهم خلاها ويلي جديتي. المهم قالت لي نمشي، هو قال لها حبك بغيت نمشي معاك ولكن c'est dommage، دابا انا الا جيت نمشي انا الفلوس خارجين من يدي كاع، ما عرفتش مشاو رجلي كاع. حيت ديما هذيك الجملة اللي كدور عند الدراري، هذيك اللي كانت امك كتصرف على ابوك وخديتي لي الطبيعة وليتي تخلي. انا ما نعيش عند الدركات اخويا، نقول عند الدركات المدلولات، وانت اش غنقول لك ولد المدلوله. تنعممش واحد شويه. اجيو لهنا وقال لك ولا ولد الحرام، قال لها لا لا بغيت نمشي معاك ولكن فلوسي خارجين وما يمكنش ندخل بيدي كاع خاويين مالين الدار. اويلي تاع البوالز، بزربه نعمر لك جوج. يا مسكينه عمرت لي دوك دوك دوك، عمرت لي البوالزه ديال عمتي، هذه خالتي، هذه جده، هذه امي. ايوا قادت لي الامور وقعد واحد الخرشاشه كبيرة كتقعد الظهر ديالها هزت لا ولا والو. ايوا قالت لي هكا المغرب صباح كاع وحنا غاديين. ايوا قالت لك شدينا الطريق، هي وصلتني واحد الوصلة انا ما عارفاش حيت انا ما عمري شديت الطريق، ديما انا الطيارة. قالت لك بان قولي للدركات ما توقفوش في station اللي ما فيهاش البوليس وتتكون خاوية حيت كاع تكريسات. قلت لها واش في المغرب ولا في اسبانيا؟ هي قالت لي دخلت المغرب، الله اعلم، المهم نتوما تعرفوا. هي قالت لك شدونا الشفاره، قالت لك نزلنا وقفوا علينا، دخلوا علينا وعينا كاع في الطوموبيل وتكرفسوا علينا وخرجونا لجهة الخلا، وقالت لك خنشوف فيك وبداو يقلبوا كاع. نسيت ما قلت لكمش، هي قالت لك انا حصل عندي السحور حيت كانت ساحرة لي هو هبيله. قالت لك انا ال sac حاطه فيه سحور اللي هوايا وسميتو، والشفاره هما كيقلبوه تيبقشوه هزوا الفلوس وكذا وتيضربوا فينا، لقاو السحور وعطاوه الكافوجي اكا صحيحيره. ايوا المهم عقطنا البوليس، كبرنا الفيلم ومشينا والدار والبوليس والسبيطار وكذا. ايوا الراجل هادشي كامل ما فكرش فيه، اشد لي كاع ركز لي كاع في السحور، تي سحاره تي شداني انا بالسحور. الله يا ربي الله ما نخرجهم ليا بجوج والله. او ركزها في السحور. انا قال له انا هاد القلده كامل وتي ساحر هاد الكونه مدخلاني للدار عندك وعاب السحور، قول انا جالس معاك عاب السحور. قول لها سيدي ما بغاش تحيد لي كلمة السحور من ولا تقول لي ها خلينا ندخلوا لل commissariat ونشوفوا هادشي اللي وقع لك ومشاو لينا الفلوس. قالت لك اغلبية كلشي ديالك انا، اما هو حتى البوليزات رانا معمراهم لي انا. هو جايب عليك البوليزه ديال الخانزه ديك اللي جابها لك نهار الاول، قال لي بغات كيدور بها في اسبانيا في المغرب. والمهم قالت لك ركز، قال لك قالت كصحيحيره وتي الفاعلة وتي تاركه وتي بنت القا وتي كاع. ايوا قالت لك 7 شهور كنت غادا انا على شاكر، جلست 7 شهور في المغرب. قالت لك والبكا والبوليس وروينه وكذا، والسيد وطلقني ولد القيد. حتى ما تكسبش ال garçon وطلقتيها. ساحرة لك زعما، كنتي كاش داير ليها؟ هي اللي دايرة لك كلشي من ماكله وشراب ومنعس في دارها. oui، اخبارك ما كاينش الدماغ، لا طانطو ما كاينش. هو عارف راسو بان راه ما خاسر حتى ريال، وقال لها ساحرة لك. ما هي تا قال هبيله، هي خاسرة عليه، شارياه وزايده عليه ثاني بالسحور. يا ربي فهمت صدق. المهم قالت لك رجعت للبلاد وعرفت لاسبانيا وعرفت طافي طلقني وبقيت نتلاوط. وقالت لك وكنت شوي والشيطان قال لي قول عاودي تاني ديري السحور على الهبيله سحور. قلت لها تاش من سحور؟ ايه تاش من سحور اللي جالسة كديري لك وحده تواتي اللي كتصرفي عليه؟ ما شراش لك حتى خويتم. قالت لك خويتم ما شراش ليها، ما جايب لي خاويه. جا لقى الدار، جا نعس الغد في الصباح، صاب راسو مجوج تفاتي في العوله والماكله والشراب، وشكون القايد بحالو. وقالت لك انا اللي نصرف وانا نخلص البوليطات، انا اللي نخلص. oui، عند الركات، عند الركات. اخباركم ممكن تجيني وحده فيكم عندكم شا عندكم شا عندكم شا وحيده صافي، حيت راه قصوني هاد الركات غتركبوا في السكر. ويلي ويلي، راه جالسة بوحدك، ربي مشش، ربي كلب، ربي ولادك، ربي راسك، والله ربي راسك. تي هادشي اللي كديري فيه. المهم ايوا قالت لك السيدة صافي رجعت لاسبانيا وبقيت جالسه. ودابا الحاجة اخرى ثاني فقستني بها الدريكات وبغيت نفقسكم، ما تبقاش انا بوحدي والله. إيه قالت لك دابا واخا وطلقني وكذا ورجعت لاسبانيا وبقيت نخدم 7 شهور في المغرب. وقالت وانا نقول لها دابا شنو؟ قالت لك واحد سقت معايا اخر، ولكن ان شاء الله غنتزوجوا العام الجاي، ودابا راه معايا في الدار وظريف كيعاوني في الكوزينه، ولكن راه مسكين حارق، باقي الوريقات ما عندو. يا بنت المدلوله، واش فيك الدودة؟ خاصني والله تعرفت عندك صحابكم زعما قالتها ليا وخفت منه وبقيت نتصنت. وعاد كان لا كان عاير، كان عاير، وراه هما الدليل يبين لكم شحال دار. قالت لي عيطوا لي وكتقولوا لي راه كنصرفوا على الرجال وكنعطيوهم وكذا، ياك تنقول لكم المدلولات كنقولها. قالت لي معاها دابا واحد احتراماتي الدراري الحراقه، عافاكم الدراري بقاو لقاو الرجوله، انا راه عاقلة على بعض moustache والله، وبا كنعيط وكذا كنتخلعوا كاملين. فين كديك الرجولة؟ وليتو تشكاو على العقالات. ماشي ديالنا، ماشي ديالنا كاع المغاربه. الراجل سير على قد مانتك ومرتك تكون تحت رجلك، ولا خدمت واحد 4 سويعات ولا 5 قول لها تعاوني تي وليداتك، منهم الاولاد، تجمع فليسات، تصرف على وليداتها، ماشي تخلص معك. راه تتولي حتى تتشكودر، حيت ربي عطاك واحد الغريزة ديال الرجوله تتقلبها منتوي شوية ودير الموزونه وتمشي لكاع عند عمك مونينيكس. كاع ردوا بالكم والله. ودابا راه السيدة معها واحد قالت كيعاوني في الكوزينة وظريف ظريف. قالت لك مسكين مرة يخدم مرة ما يخدمش، وان شاء الله قالت لك ملي نديرو ليه الوراق وتقاد الامور غنجوج به. ايوا حلو في كرموس، حيدت واحد صيفطاتو طلقها، وانت كون ما يسخ هو اللي كان واكل وشارب وقال لها انت الصحيحة راك كنتي شاداني انا مسحور. يا ربي الدراري والدرقات، ياك ما انا اللي انا ما بقيتش كنفهم المغرب ولا المغرب ما فهمتش شويه، انا ما كنعممش، هذوك شوية ديال الناس، واش انا اللي ما بقيتش كنفهمهم ولا ياك ما داكشي نيت اللي كاين دابا وانا اللي باقا شوية متاخره؟ المهم ما فهمتش، حيت هادشي راه كثر منه بزاف والله. شكون اللي كيعيطوا لك تقول لك انا اللي كنصرف، انا اللي هازه، انا اللي كنوكل، انا اللي كنتقدى، وهو من بعد كلمة من بعد يا الدراري، من بعد خليتي يوجد، ما عنديش الفلوس خارجة، ولفتي تاكل وتشرب وعلى ظهرها هي، او شوية يعود يقول لك لا خالتي تنموت على هذيك، تشاوي يمشي عند وحدة أخرى، عاود تي كتبقى درتو فعلتو تركتو. إيه لا راه خايفة النفس، شهر نخدم شهر ما نخدمش، خدمت نخدم مع 4 سويعات نتعاون بهم على الدراري، فلوس ديال الدراري حنا اللي في اوروبا، اما تا اللي في المغرب، تا الدركات اللي في المغرب تا نتوما وليتو تديروها هكا، المغرب وما فيه فلوس وكذا. ماشي كلشي، ماشي كلشي، شوية هاو كتكحلوها تنوضوا تاني تبدا تقول لك نعاون الراجل. احتراماتي لخويا المغرب، انا بغيتك عاود تبقى ب moustache ك وسميتو، راه انا ماشي زعما ضدك والله، راه با راجل وخوتي رجال، انا ماشي ضدك، انا كنبغيك ترجل. اي واحد اللي يقول لك لا ما عارفاش الظروف، انا نقول لك اش بغيتي تقول، واش كيدور لك في دماغك؟ لا ظروف صعيبه، الا ليد وحده ما كتصفقش، هو قال صفق بوحدك، ما تجيبش لك المراة وتقول لها ولدي لك طاشمه واجي نصفقوا كاملين. لا باش تبقى انت راجل وكامره. وشوية نحيدوا ديك الطلاق ولا النسبة ديال الطلاق بزاف والله، راه هادشي اللي كيدير هاك الراجل، نوضي نوضي خلصي الضو، خلصي الماء، عطيني، عندك شي حاجة سلفيني، امي غادي عندها دايرة. واحد السيدة كتتعاود لي قصة بشكال تي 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 تي، ها كتقول لك راه جاب خوه ولا عايش معانا. ايوا قلت لها خليه يدبر راسو، الدار دارو. قالت لي لا، انا اللي كنخلص ولا اللي خلص. ويلي ويلي، يعني انت اللي كتخلصي وجايب لك هو خوه، ناري كيمدلو حتى هو وخوه. المهم خليوني نبدا نتعاير. ما كان عم مشى الدراري والدري كاع. واحد الشويه عندنا في المغرب وكاين حتى في تكساس وكاين حتى في السعودية كاع، باش ما يمشيوش بعيد ودوزو بخير ياه يا ربي.